عم بلش بدي بطلع من بدي دور يكون يشد شيء، يمكن موعودة بفيلم عم نحكي فيه. هل هو الدور الأهم للست منى واصف بعد هند بنت عتبة بفيلم الرسالة؟ أنا مسيرة 60 سنة، وعندي مسلسلات مهمة، وعندي مسرحيات من المسرح العالمي المترجمة اللي أنا بعتبرها هو المسرح، هو قدوتي وهو اللي خلاني استمر 40 سنة. الناس العاديين بكذا بلد منهم إسبانيا مثلا، عم يجوا يتعرفوا علي، أنا بسمع بالشعر. أنا بالنسبة لما بكون عم بصور عمل بلتزم في عرض.